السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة. مرحبا بكم في قناتي، قناة Learn with بثينة. راني جيتكم في فيديو جديد مع موضوع جديد. في هذا الفيديو باذن الله راني رايحة نتحدث على معاملات مواد السنة اولى biologie. معناها يعني هنايا كل module راح نمدلكم المعامل تاعو، سواء les modules تاع ال S1 ولا les modules تاع ال S2، ورايحه نوضح لكم ثاني شكون هما les modules essentiels واللي ماهمش essentiels. ورايحه نمد كذلك نصيحة قيمة لصحاب الباك و même temps يعني يقراو biologie. راح نبداو اول حاجة ب les modules تاع ال S1. عندنا اول حاجة les modules اللي يكون المعامل تاعهم كبير. اول حاجة عندنا la biologie cellulaire اللي يكون المعامل تاعها 4. عندنا géologie، chimie 1 و tissus 1، هذو المعامل تاعهم 3. اسمع، هذو les modules هذو تلقاو الاغلبية تاعهم فيهم TP، كاين اللي فيهم TD، كاين اللي فيهم TD plus TP، كاين اللي ما فيهمش. l'essentiel اسمع، هذو هما les modules essentiels تاعنا في ال S1. اسمع، هذو هما la base تاع ال S1. وعندنا كذلك ال maths اللي يكون معامل تاعها 2. عندنا ال HESP وال MTT 1 اللي يكون المعامل تاعهم 1. يعني هذا الشيء ما يقولش انهم ما همش مهمين ونتجاهلهم وما نقراهمش، لا بالعكس، لازم تقراوهم، يعني تبازيو على les modules essentiels واللي ما همش essentiels باش تطلعوا يعني ال semestre تاعكم طلعوه ب moyenne تكون مليحة. درك خاوتي نروحو نشوفو مع بعضنا معاملات مواد semestre deuxième. في ال S2 عندنا 3 modules اللي يكونوا essentiels. عندنا chimie 2، biologie végétale et biologie animale. هذو les 3 يكون المعامل تاعهم 3، يعني هذو هما les modules essentiels اللي كاينين في ال S2. وعندنا كذلك ال physique اللي يكون المعامل تاعها 2، الصفايس اللي يكون ثاني المعامل تاعها 2، عندنا TCE 2 يكون المعامل تاعها كذلك 2، وعندنا ال MTT 2 اللي راح يكون المعامل تاعها 1. هذو هما معاملات مواد ال semestre الاول وال semestre deuxième من السنة الاولى biologie. انا على حسب ما شفت لقيت باللي هذو المعاملات يختلفوا من جامعه الى اخرى. مثلا كما في ال physique لقيت كاين جامعه خلاف دايرين المعامل تاعها 3. كما على بالكم خوتي بلي كاين بزاف من الطلبة اللي يكونوا يعني يقراو تخصص في الجامعة، وهذاك التخصص يكون ماشي عاجبهم، ولا مثلا عندهم هدف حابين يوصلوا ليه. هنا ما عندهم حتى خيار واحد اخر بخلاف انهم يروحوا يعاودوا الباك. كما انا يعني وحده من الناس اللي كنت يعني الحلم تاعي هو médecine. كيما عقبت الباك ويعني ومهم خرجت ال résultat كلش، ومن بعد في les choix يعني مدولي biologie. يعني حقيقة يعني صدمة صدمة صدمة. يعني يكون العبد يعني حاب حاجة ومن بعد يعني هنايا تخرج له حاجة خلاف. هنا ما تقبلتش الأمر خلاص، رحت نقرا biologie وأنا كاره حياتي، يعني كاره هذا التخصص. كيفاه أنا كنت حابة médecine نقرا biologie؟ انا اصلا كانت عندي فكرة في راسي اني مستحيل نقرا تخصص وهذاك التخصص ماشي عاجبني. هنا ولات تحتمت عليا اني نعاود الباك. كيما عاودت الباك، هنا كاين بزاف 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 اللي نقول عليهم اعداء النجاح، يعني كانوا يقولوا لي ما كي مستحيل تقدري انك توفقي منه، من مستحيل راح توصلي لوين حابة. surtout هذه الجملة، مستحيل رايحة توصلي لوين حابة، هذه هي الجملة اللي رايحة تقويك ورايحه يعني تديك يعني توصلك وين راك حاب. كانوا يقولوا لي كي مستحيل رايحة توصلي ومستحيل راح توفقي منه. من شوفوا خاوتي، بالنسبة لي يقولوا لي كيف قدرتي توفقي بيناتهم، كيف يعني قدرتي تقراي منه. من شوفوا، انا يعني كنت نقرا ال S1، كنت نقرا مليح، كنت يعني هنايا نحاول قدر الامكان اني نماجوري في ال S1. مثلا في L1 جبت 17 في ال S1، سما هنايا ماجوريت في ال S1، بقات لي ال S2. يعني لو كانت des moyennes صغيرة خلاص راح نطلع عامي. وزيد رايحين تلقاو يعني اغلب الجامعات السمانه تاع الباك رايحة تطيح لكم مع السمانه تاع les contrôles. كيما انا صرات لي، يعني تحتمت عليا ان ندخل ال rattrapage، وال rattrapage ماهوش كيما les contrôles. سما هناك انا كيما كنت مطلعه ال S1 تاعي ب moyenne مليحة، يعني رحت نعقب الباك وانا مستراحه. يعني هنايا سما ال S2 تاعي رايحة علاش نطلع ب moyenne صغيرة رايحة نطلع يعني عامي. سما هنا خاوتي لازم تطلعوا ال S1 تاعكم ب moyenne مليحة هكذا، يعني باش يعني تبقاو مستراحين، وال S2 كامل راح تديو يعني تقراو غير الباك. وكاين يعني اللي يعني انا كاين اللي نعرفهم يعني ما عرفوش كيف ينظموا وقتهم وكلش، كانوا يعني ال S1 ما قراو لا للباك ما قراو للجامعة. سما هنا يلقاو رواحهم مش مطلعين ال SA تاعهم وماهمش قارين للباك. سما هنايا تتحتم عليهم انهم يا اما يتخلاو يا على الباك يا على عام الجامعه. شوفوا خاوتي، يعني باش éviter عليكم هذا ال problème، كما يقولوها لازم الاخذ بالاسباب. لازم عليكم يعني تطلعوا ال SA تاعكم ب moyenne تكون مليحه، باش هكا يبقى لكم غير ال S2 اللي رايحين تتفرغوا فيه، يعني غير للباك، تقراو غير للباك يعني. وان شاء الله ربي يوفقكم، ان شاء الله يعني كل واحد عنده امنية ان شاء الله ربي يوصلوا ليها ويحققها. وصلنا الى نهاية الفيديو، ان شاء الله يكون يعني نال اعجابكم وان شاء الله تستفادوا منه. واذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي j'aime، تابونيو في la chaîne وتبارطاجيوه مع اصحابكم، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله مع موضوع جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.